السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. المشاهدين ديالي، كي درتو مع رمضان؟ المشاهدين ديالي يا العزاز عليا، كي درتو وليداتي يا بنياتي يا خوياتي اصحاباتي؟ ربي يسهل عليكم وربي يجيب لكم التيسير من رزق اللي لا تحتسبوا. تابعوا معايا المشاهدين ديالي، تبارك الله وما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. المشاهدين ديالي ربي يحفظكم، ربي يسهل عليكم، ربي يجيب لكم التيسير، والله يجعلكم ان شاء الله هاد ليلة القدر ان شاء الله يا ربي دوز عليكم غدا بالخير وبالخمير وبالتيسير، وسيدي ربي يستجيب لكم، والله ينفعكم بالصيام والقيام والحسنات والاجر، والله يخلي لكم والديكم ويطول لهم العمر، واللي ميتين لهم الله يرحمهم ويوسع عليهم ويرزقهم جنة الفردوس الأعلى من الجنة. أري حتى أنا بعدي حتى هكاك هكاك من الجنة. الله يجعل سيدي ربي يسهل عليكم يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. شو مشكل خلاها كاع إلا بابا شفت بها نخليها غادي نبينها لهم. المشاهدين ديالي المشاهدات تاوعي، جبت لكم اليوم واحد الوصفة واحد الوصفة واحد الوصفة واحد الوصفة، يا سلام، واحد القبول ان شاء الله غيبقى عندي باذن الله الا بقى العمر وحياكم الله وحياني الله، غيبقى على طول العام. انا جبت منه الكثرة وجبت منه الفري وجبت منه بزاف، وما جبتوش حتى قريت عليه وسولت عليه وجبتو vrai وحقيقي. ربي يسهل عليكم المشاهدين ديالي. قولوا لي اشنا هي حجرات الهباله، حجرات الهباله الحقيقية ال vrai. الا بغيتو تشريوها المشاهدين ديالي راه كتبان لكم كي السقلي، ولا بغيتو تشريوها تعرفوها حره ها هي، جبتها انا الحمد لله والشكر لله من اليمن منين جبتها وشريتها. ها هي تبارك الله وما شاء الله عليها، وها هي فين درتها لكم، ها هي كيفاش كتكون، كتسمعوها كتخرش. عندكم تمشيو تشريوها من عند شي واحد ما كيخافش الله ويبيع لكم. الا بغيتو تشريو الهباله شريوها حره vrai. هادي راه بودر، وهادي المشاهدين ديالي راني هرستها هكا، هي راه فيها قبول اللوليدات والبنيات والزوج ديالك ديال الحلال المطيب اللي سمعوا الطاعة، وليداتك ما كيسمعوش ليك، بنياتك ما كيسمعوش ليك. هذا قلت لكم وصفه ديال تسمعوا الطاعة عند الزوج، عند الوليدات، عند الفاميله، عند العائلة. اللي محقور فين ما مشى ما عنده قبول، فين ما مشى ما عنده كلمة، فين ما مشى ما الناس يقضيوه هو يرجع، الناس تصيبوا رقات هو يرجع، الناس تخرج برا هو يرجع، يمشي يحرق يرجع. عليكم بحجرات الهباله الحقيقية الفري، وماشي غير جبت حجرات الهباله وحطيتها لكم فوق الطبلة، هي شريتها وجيت كنجري، لا راه روح انت وقريت عليها المسائل ديالها ودرتها في النجوم ورشيتها بالمسائل ديالها، رشيتها بريحه بنت السودان والمسائل ديالها. وانا راني جبت لكم منها اللي ما عاد تلقاو حتى في شي قناة، جبت لكم بها البخاخ ديالها تبخوا الوجه تبارك الله وما شاء الله. هو بخاخ الهباله بالورد الاحمر، بخاخ الهباله بالورد الاحمر. هذه زيت الهباله ها هي تبارك الله وما شاء الله، ما عاد تلقاوها حتى في شي قناة زيت الهباله. هذه وصفه انا جبتها برانيه يمانيه روحانية، قريت عليها وسولت عليها تبارك الله وما شاء الله. هي هذه زيت الهباله، الشعر والوجه، تشويه الجمال ما يبقى. فين ما دزتي تقضى الغرض، جا خطاب شي خطيب شي بنت جا بغى يتزوج بيها مقبولة على الزواج، مرحبا وسهلا، التوصيل بالمجان في داخل الوطن وخارج الوطن، وما عاديش تلقاوها حتى في شي بلاصة. هذه وصفه تاعتي وخاصة بيا. وعندكم صويبينات، درت لكم صابون تاع الهباله بالورد الاحمر، صابون الهباله بالورد الاحمر، تغسلوا بها الوجه، خرجوا غسلوا وجهكم وسيروا قضيو اغراضكم. يا سلام، بخوا الوجه وسيروا قضيو الاغراض ديالكم. بخاخ الهباله حطوها في التجارة ديالكم. اركان البيت. قراو على سورة الواقعة، déjà انا راني قارية عليها كلشي السورات ديال القبول تاع الله وتاع الرسول. هزوها في السكان ديالكم، هاو بسم الله، لا ديروا معاها حتى حاجة. حجرة الهباله فيها شغلها وفيها امورها، وكتجي من عند البركة تاع الله ومن تيسير الله، وكتجي من جبال باذن الله دازوا منهم الانبياء باذن الله باذن الله باذن الله. الله ييسر لكم والله يجيب لكم التيسير. ها انتم تبارك الله، هاد الوصفة هادي ما تبخلوش عليها، ما تبخلوش ما تبخلوش ما تبخلوش، surtout هاد الزويته هادي ارماز. حنا هادي ماشي نقولوا لها الهباله، هادي غنقولوا لها لاله شافيه، لا شافيه هادي، لاله هبال هما حنا. اما هادي ما بلا والو، كتهبل التيسير وتهبل الخير والرزق ان شاء الله. البنيات اللي بغات تزوج، اللي عندها العكوسات تاع الزواج ما تبقاش عليها، اللي تيجيو الخطاب يخطبوها ويرجعوا ما تبخلش عليها. تجي عند الحاجة سعيدة الروحانية، دخل عندها القناة بن منصور باب الخير. التليفون تاعي 06 66 36 90 69، هذيك النمرة الاخرى. ونمره اخرى حتى هي نعطيها لكم، حتى هي دخلوا فيها واتساب، فيها كل شيء، فيها اللي جا وفيها اللي قبلكم، فيها كل شيء الحمد لله باذن الله. سمعتوا؟ 06 06 06 41 40 61 52 كاملة. مرحبا بكم مرحبا بكم. وعندي قناة أخرى، تليفون نمرة أخرى، التليفون تاعي 06 63 56 05 31. ما تبخلوش ما تبخلوش على بخاخ الهبالة وزيت الهبالة وصابون الهبالة. والله العظيم إلى هذا النور كيعطي منه، هكا تكونوا منورين. ها والله تبعوا الفيديو حتى يتسالى المشاهدين ديالي، وديروا بارطاجاو، ودخلنا عليكم بالله ديروا لي abonner وديروا لي j'aime، عاونوني كي تنعاونكم. الله يسهل عليكم والله يسر لكم. هاد الهباله راه الثمن تاعها باهظ، عندكم تشوفوا داكشي اللي كاين هنا. حتى انا من برا راه الثمن تاعها باهظ، وعندها شان وعندها مرشان. راه هاد الهباله لا تعد ولا تحصى، والله والله العظيم الى هاد الحجرة راه الذهب والارماز. هادي شوفوها، شتيها كي تدير، شوفوا تبارك الله كي تضرب، شوفوها، شوفوا السر اللي عطاها الله. شوفوها كدير بحال ضربات الطوموبيل. ها شوفوا، هذه هي الحرة، شوفوها. ها انتم المشاهدين ديالي، شوفوا والله والله يجعل سيدي ربي يستر لكم. اللي باها راه توصيل بالمجان، راه كنوصلوا هذا وكنوصلوا زيت وكنوصلوا قرعه وصابونه وحبيبات pack، كنديروا pack. يا راه ما تخدمي ويا راه ما تحيدي العز وتعيشي في الدل، فين ما مشيتي وفين ما جيتي تبعك بنادم. تبارك الله عليك وما شاء الله عليك، اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك. شوفوا الصابون، شوفوا النور، وشوفوا النور تاع هاد الصابون. ها المشاهدين شوفوا صابون الهباله، شفتيه؟ والله لا لقيتو صابون الهباله، والله لا لقيتو زيت الهباله، والله لا لقيتو بخاخ الهباله. غنقول لكم انا بات تعذبوا وما تمحنوا، دهنوا وزيدوا تشوفوا القبول. التجارة حتى الدراري حتى الولاد حتى الرجال، كلشي، بنات صغار، قرايه، دراسة، الراجل ومرته، وليداتك، دارك، تيسيرك، تمشي امورك الا دخلتي لها هاد الهباله باذن الله باذن الله باذن الله. يا سلام، راه هي وسطها راه كيعود تيضربك شي حاجة، الحمد لله تتعود شي حاجة تضرب منها. ها تبارك الله وما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. الله يجيب التيسير والرزق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا.